مسمنه ما عطنيش، ما خلاش stream تيسالي. رجعوا مسمنه، مسمنه مزيان، جاب الله باش نهضروا. شحال مسمنه، شحال جاب الله باش، والله الا لقيتيني صافي، فهمتيني، لقيتيني دابا c'est film انا كاع نهضر، ولكن جابك الله، جابك الله. هذه هي السوشيال ميديا. دابا انت خاي مسمنه اللي كتقول لنا انت راسك عامر وكذا والصحافة وهذه وهذه، عطيني شي صحافة مستقلة كتهضر على النظام. جبد لي جريدة وحده ولا صحافه وحده كتهضر على النظام. هذه كتقول مشهوره، كتقول ان الناس راه عريانه، الناس راه معذبه، الناس راه مكرفصه. انت براسك تتشهد زور، انت براسك تتشهد في الصفحة ديالك زور، كتقول ان المغرب زوين، ان راه الحوز والحوز، الناس مازال في قياطن. دابا كيصيفطوا لي الناس تصاور باش انا نبارطاجيهم معاك. اذا انت ماشي حقيقي. نهار تكون حقيقي قول اللي بغيتي. راه الناس عندها عقل. شكون غتجر؟ تجر العياشه؟ العياشة ديهم معاك، خذهم. العياشة ما بغيتهمش، العياشة سير وصفك العياشه. والله وجا شي عياشي عندي ما راه راجل. العياشة هدي، العياشة كاملين، العياشة، الملحاسه، البلانطوات، المنافقين، هديهم، دي معاك هذوك في صفك. خلي لي غير الاحرار، خلي لي غير الاحرار. دي البلانطوات ما عندي ما ندير بهم. لاش تكذب كيما خلاها عزوز؟ علاش تكذب؟ لاش قحبه يماك تكذب؟ علاش تكذب؟ يعني اخي مسمنه، انت راك عارف، انت راك شوف، انت راك عارف، نعرف ال concept دابا وباغي تسرح المغاربه، وانت هو داك القافز زعما لاعبه حميده الخلطي، فهمتيني؟ وراك حيت في المغرب حاصل، اجي نتخيبر، اجي ناكل مع بنادم في المصيريف، يمشيو يتقودوا. المهم انا راني واكل شارب، تندير اشارات القمر، كنضرب مصيريف، كنضرب كويسات، مشي يتقودوا. انا مال الطابون مو يكون في الحوز ولا يكون يفوت الحوز ليه، سوقي فيه انا، يمشي يتحوى. ياك انا مسمنه، عندي طوموبيله ديالي، ساكن في الرباط في العاصمه، بخير وعلى خير، حدانا البار، حدانا restaurant، حدانا l'hôtel، حدانا الجامعه، حدانا السبيطار، وخا السبيطار كيفينوني فيه ماشي مشكل، المهم حدانا السبيطار. مالي انا نهضر على الحوز ونهضر على الناس الفقراء والضعفاء؟ مالي انا مريض في كري ونخسر وجهي مع الاذاعه، وانا كيعيطوا لي شوف تيفي، كيعيطوا لي الناس، كيعيطوا لي المنابر الاعلاميه، واش انا نخرج على راسي ولا يمشيو يتحواو ويدبروا كرهم؟ مسمنه اللي فراس جمال، فراس جماله. مسمنه خويا راسك دابا راه كتزر غير الحواله، غير الحواله اللي كتزر في الصف ديالك. اما الناس اللي واعية والله ما غتنعسهم، والله ما غتنعسهم وما غتكذبش عليهم. وانا عايق بك وانت عارفني انا عايق بك. دابا هو الاشكال، وانت عايق بيا انني انا حقيقي. انا عايق بك انك انت عايق بيا، وانت عايق بيا بانني انا حقيقي، انني انا حقيقي. وكون ما سميتيش ديك اللعبة ديال بوم، انا راه عارفك انت كتدخل غير على العامر، انت ما كتدخلش على الخاوي. هذه كنعترف لك بها اخي مسيمن، انا كنعترف لك بهذه القيطه. علاش انت كتدخل على العامر، انت ما كتدخلش على الخاوي؟ انت زبي مازال ما سديناش حتى stream، قلت جاوبتيني، كتجن انت القلاوي. كي درتي ليها؟ مازال القحبه دمك ما سدينا حتى stream، لقيتك انت جاوبتيني. كي درتي ليها؟ الله اعلم. كي انا ما تسطيش، كي درتي ليها؟ الله اعلم. يعني انت مسلمنا كتدخل على العامر. والله كون ما شميتي فيا العامر لا تعلقتي، بالرب الاله لا تعلقتي. ولكن العامر، فهمتي؟ بالصحة والراحه. الفاس اخي مسيمنه، وتحياتي، ضرب الطاسه معاك الرك وعيش معاك الرك. ولكن اخويا مسيمنه، انت راك عارف وانا عارف، ورفس معاك الرك، راه zéro حسد، zéro حقد. باش نصرف معاك، باش انت تصرف معايا، تقدر انت ما تصرفش معايا ولكن انا نتصرف معاك. راه zéro حقد، zéro حقد، zéro سم. رفس معاك الرك، رفس معاك الرك. والحواله هما اللي باغيين يتسرحوا، سرح. اما الاحرار الرجال راه عارفين شنو واقع. الحواله باغيين يتسرحوا، باغيين يقولوا عاشا عشتي عشنا، فهمتيني؟ سرح ليا معاك الرك، كل هنيئا لكم، كلوا واشربوا هنيئا لكم. راك تما نسالو عند مسمنه هنا، نكتفيو بهذا القدر هذا. مسمنه نكتفيو معاك بهذا القدر. شي حاجة اخويا مسمنه، مرحبا، لصق معايا اخويا ونطلعوا وجها لوجه، نتناقشوا باش ما بغيتي، برتغاليه، français، l'anglais، نشوفوا ال niveau ديالك، نشوفوا ال niveau ديال العسكري، ونشوفوا ال niveau الصحفي، نشوفوا ال niveau ديال العسكري ونشوفوا ال niveau الصحفي، والناس يقارنوا. المهم عزل انت باش ما بغيتي، انا عطيتك تحدي. زيد رجع. هم أدخل الجنة كل من يضع إعجابا واشتراكا ويستغفر الله في التعليقات. اللهم أمين.